الو. الو مرحبا. يا اهلا. الله يخليك، في مجال تنادي لي الاستاذ زكريا الكللي؟ قل له حسين جبري بده اياك. مين؟ استاذ زكريا الكللي، قل له الاستاذ حسين جبري بده اياك. وين بدك انت يا؟ مو هون وزارة الاتصالات حبيبي؟ زكريا ما في هذا الاسم عندنا هون. زكريا الكللي مبلا موجود. الكللي؟ الكللي لك هو موجود. وين موجود؟ هو اتصل فيني قال لي هو مداوم، لأنه هو شبيح بيجي بيحرس الوزارة. زكريا؟ ما في هذا الاسم عندنا. لكن بلا شبيح قاعد برا، هو قال لي دق. ما في حدا يا اخي. لك عم اقول لك شبيح واقف برا، هلا بعت لك اياها، دق له على الموبايل بطاريته خالصة. نعم. لك شو نعم؟ اللي اسمه شبيح واقف برا، ناديله. اسمه زكريا. ناديلي ابو الزيك، قل له يجي يتعشى معي. إيه خلص هلا احكي على الموبايل معه، انت علم له. خالصة بطاريته. وهي مشان تعرفوا دغري، اطلع لبرا وقول كلمة السر، نادي بأعلى صوتك، يلعن روحك يا حافظ برد عليك. انت بس يلعن روح حافظ هو غير بيجي. يخلعك، يلا سكر. لك ليه؟